صباح صباح او مساء مساء، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هعمل معاكم طريقه مبسطه وجميله جدا زي طريقه الفنادق والمطاعم. لكفتة داوود باشا، بس هتتعمل زي نظام صينيه، مش هتتعمل كفتة داوود باشا لوحدها. تمام كده. انا معايا دلوقتي هعمل كفته الاول، ويعني التوابل اللي معايا بصل باودر وتوم باودر وفلفل اسود وشطه وكمون وملح ونص مكعب ماجي مفروم. تمام كده. ومعايا هنا نص كيلو لحمة، ومعايا 3 بصلات كبار. خلاص. دلوقتي انا كده حطيت كله على بعضه وعملت اللحمة في التوابل يعني والبصل. خلاص كده. خلاص أنا كورتهم وبططتهم، عملتهم زي نظام طبقات زي بتاعت البرجر كده. دلوقتي بقى معايا المكونات، باقي مكونات الصينية. هي هتبقى عبارة عن صينية. معايا بصل حلقات ابيض وبنفسجي عادي جدا، ومعايا طماطم شرايح كده، ومعايا فلفل اخضر حراق ده حسب الرغبة، ومعايا بطاطس برضو شرايح. دلوقتي بقى انا هرص الطبقات دي. يعني بص، انا مش هسيبهم كده عشان طبعا البطاطس كده مش هتستوي، ان طول ما البطاطس على الوش مش هتستوي. فانا دلوقتي هلفها اصلا، هخلي البطاطس تحت واللحمه هي اللي فوق. تمام كده. انا بعمل طبقات بالشكل ده. هي عامه طريقه جديده، تغيير في الاكل وبيدي طعم جديد، بس بصراحه طلعت خطيره جدا. في الاخر برضو الواحد بيحط لمسه كده جباره. حط طبق البصل عشان بيخلي طعم الاكل جميل جدا طبعا. وعامه البصل ده حيوي طبعا، جميل جدا. كده انا بص قلبت اهو الطبقه اللي انا عملتها عشان البطاطس تبقى تحت عشان تستوي، تاخد من الصوص وكده وتستوي. تمام كده بقى انا هعمل طبقات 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 لحد ما اخلص الصينيه خالص. في الاخر خالص هتلاقوا في بطاطستين على الوش، دول كان زياده فاضطريت ان أنا احطهم على الوش. هما استووا وكل حاجه، بس يعني ما كانش ينفع احط البطاطس كلها على الوش، ما كانوش سوا اللي هو 100% زي البطاطس اللي تحت، فاهميني؟ بس كده بقى انا خلص الطبقات كلها وهرجع لكم تاني. وده الشكل كده قبل ما احط الصلصه. انا خلاص الطبقات كلها، شايفين بقى البطاطستين دول هما الزيادة كنت بقولكم عليهم. دي بقى الصلصة، دي توابل المبهرة. هما 7 توابل وملح وفلفل اسود، وحطيت شطة، وحطيت مكعب ماجي. تمام. ولفيتهم كلهم مع بعضهم. اللي مش حابب الشطة والفلفل الحراق براحته. حطيتهم كلهم مع بعضهم وضربتهم كده بالمعلقة، وحط عليهم معلقتين زيت، ورحت نازله بقى مع البطاطس. بص بقى الشكل النهائي لما خلاص بقى دخلت في السوا. حط عليها حبة موزاريلا من على الوش كده على كل كب. يعني بص بقى الكب الجميل ده. وعملت معاه رز ابيض السمنة البلدي. وكانت صينية بطاطس بكفتة، يعني حاجة واو كده خطيرة. كان انا عاملة خيار مخلل سوري. حطيت كده طبعا البصل طبعا عشان حلقات، بتلاقوهم ايه كده بيتزحلقوا، بس كل حاجة مستوية 100%. بص شايفين البطاطس مش مستحملة اصلا. يا رب تكونوا بس عجبتكم، ما تنسونيش في اللايك وفي الشير والسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسيبكم بقى مع الصور الجميلة.